ليك باب، أنا رايح أسهر مع الشباب، فيك تعطيني الكارت؟ إيه why not، إن شاء الله بتنبسطوا. Sorry please، الحساب. ما عم تسحب الكارت. نعم. مع Dji من بنك بيروت فيك تغير limit الكارت، تقدم على loan، تدفع قسط الجامعة، وتخلص كتير غيرها من معاملاتك المصرفية بسرعة وين ما كنت. أنا رايح أسهر. ما بدك الكارت؟ لا ميرسي.